السلام عليكم حبايب قلبي، شلونكم؟ شو اخباركم؟ طبعا اليوم حاب اشرح لكم عن تخزين البيض بالصيف. طبعا هذا البيض مال شركة، بس للتوصيل المعلومة لا اكثر. اللي يريد يخزن البيض لمدة 25، 26، 27 بالصيف، غير هاي الطريقة ما تنجح، غير هاي الطريقة ما تصير. يعني لا تخليه بكنتور، بوفية، بأي مكان غير هاي الطريقة 3 أيام على هاي درجة الحرارة يفسد، لأن درجة الحرارة فوق 37، فالبيض يفسد. فالطريقة اللي تريد تخزن بها البيض يعني تقريبا 28 يوم، 28، 25، صحيح يصير بها أمل ضعيف، بس مو أمل ضعيف كلش، بس نتائج حلوة. يعني لا تريد تخزنها فترة، يعني انت عندك 3 دجاجات او 4 دجاجات يبيضن، ما تقدر تخلي كل من مفقسة تبيض وتجيب وتحط، لازم تسوي وجبة واحدة. مثلا نقول تانا 10 ايام، هن 10، 10 ايام هن 3 دجاجات يصيرن 30 بيضة، على ما تطلع عندك وجبة واحدة. طريقة تخزين البيض اللي تخزن بيه وصلة وعلبة مثل هاي العلبة، اي علبة المهم محكمة، العلبة بلاستيك مو حديد، العلبة بلاستيك. طريقة التخزين تصير تجيب وصلة اخشن من هاي الوصلة، انا هاي للشرح يعني، تخليها بهالطريقة، وتجيب البيض الصفطة، تجيب البيض الصفطة كله بهالطريقة، خليها اكمله ايش قد ما تريد، يعني ايش قد تشيل العلبة. ولا عندك مثل بيض ازيد تقدر تستخدم علبة ثانية، نقول هاي انترست العلبة بيض، تجي تلف الوصلة عليه بهالطريقة، تغطيها على مود ما تجيه الرطوبة من الثلاجة، تجي تقبقها وستها، تخليها بالثلاجة. كل ما تجي عندك بيضة بيضتين 3 تقدر تخليهن، ترجع الستها. وين تخليها؟ تخليها بالثلاجة، بالفريزر، الجو مو بالفريزر فوق، بالجو، هي اكيد ام البابين الثلاجة، بالفريزر الجو، مو تخليها جو بالاخير كلش، لا تخليها هذا المربع مالت الفريزر، اكو يصير فريزر بالخانة الجو، تريد تخليها بيها بس تبعتها شوي للباب، تريد تخليها بالجواها مدة 10 ايام، ترجع تطلع البيض الى تريد تخليها مثل فوق 10 ايام، مدة 10 ايام تطلع البيض كليته، تطلعه برا، تفره شوية، هو بواحد راح يتقلب، تفر البقية البيض، يعني مو على هالاتجاه هو صاير، تخليه على هالاتجاه، تفره مدة 10 ايام، لازم ترجع تفره وترجعه بالثلاجة. بعد ما تفره بهاي 10 ايام، المهم حد 20 يوم، يعني 20 يوم كأنه ما جديد، من يبدي يعبر 25 يوم تصير بيه شوي خربطة، يعني مو من نتائج 100%، بس هم نتائج حلوة. حد 28 ولا 28، انا ما اعبر 28 الصراحة، بس انا بال 28، خليت البيض، اكو بيض منيشنه 28 يوم عندي طلع، يعني لان انا كل ما يبيض انا اخليه 28 يوم، اكو بيض منيشنه. انا اول وجبة يمكن 7 بيضات بيوم واحد، عندي دجاج انا هوايه يمكن شايفينه، 7 بيضات منيشنهن، طلعن منهن لو 5 لو 4 طلعن عندي، يعني باول 27، 28 يوم العفو. ففوق 28 انا ما عابر، بس لل 28 نتائج كلش حلوه. ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم، لان احنا بصيف وفديتكم انا. لا تنسون اللايك والاشتراك بالقناه على مود لا شفت التفاعل ازيد. اكو هواي قضايا راح اشرح لكم اللي راح اسوي النواس. فدوا لقلبكم.